طلبة رابعة خارجية بحب أرحب بيكم إن شاء الله في مادة من أهم مواد الترم، مادة التخصص، مادة تصدير واستيراد. طبيعة المادة إنها بيكون فيها مشروع التخرج، المشروع اللي هو يعتبر محور الترم سواء انتظام أو سواء انتساب. حابين بس نقول إن المشروع قصته إن هي ممتدة من سنين كتير جدا فاتت، إن الطالب علشان يتخرج بنبدأ نأهله إن هو بيختار منتج وبيختار سوق يصدر ليه المنتج ده. فالنهاردة هنبدأ نستعرض بإذن الله يعني أكتر من ربع المادة في الفيديو الأول. مادة تصدير واستيراد من المواد الشيقة جدا اللي هي مرتبطة ارتباط وثيق بسوق العمل، وحضرتك هتتعرف فيها على جوانب كتير جدا هتفيدك مهما كان مجال تخصصك في الشغل بعد التخرج بإذن الله. هنبدأ إن شاء الله بالفصل الأول واللي بنتكلم فيه عن حاجة اسمها مثلا عولمة الأسواق. لما حضرتك تناقش حاجة بخصوص عولمة الأسواق بتفهم إن العولمة هي اللي غيرت شكل الأسواق، فبتقارن بين شكل الأسواق قبل العولمة وشكل الأسواق بعد العولمة. الشكل الواضح جدا لمفهوم العولمة اللي ظهر في بداية الألفينات إننا بنقول إن العالم أصبح متداخل بشكل كبير جدا. يعني زمان كنا بنقول على الاقتصاد الجزئي مثلا هو اقتصاد الفرد، والاقتصاد الجزئي الكلي هو اقتصاد الدولة أو المجتمع. دلوقتي في ظل العولمة أصبحت الدولة هي الاقتصاد الجزئي، وأصبح العالم هو الاقتصاد الكلي. ده فيما يخص التجارة الدولية. لما نتكلم في نقطة مهمة جدا اسمها طبيعة عملية تسويق الصادرات، هنجد ان طبيعة عملية تسويق الصادرات سواء في السوق المحلي او في السوق العالمي هو ان انت تقدر تستفيد اكبر استفادة ممكنة من دخولك للسوق. بيفيدك اكتر بشكل كبير جدا التداخل الكوني اللي عملته العولمة والمفاوضات الدائرة في منظمة التجارة الدولية. زي ما احنا درسنا في مادة علاقات اقتصادية ان تكاد تكون ان المفاوضات او منظمة التجارة الدولية او العالمية هي المسؤول الأوحد عن تحرير التجارة في العالم، وبالتالي المفاوضات كلها كانت بتسعى لتحرير التجارة. تنامي ظاهرة التكتلات الإقليمية، وده من الحاجات المهمة جدا اللي حضرتك لازم تفهمها. تكاد تكون دولة، مفيش دولة في العالم مش داخلة في تكتل أو اتنين أو تلاتة أو أربعة. ففكرة تنامي ظاهرة التكتلات إن أنت لوحدك كدولة ضعيف ودولة تانية أخرى ممكن تكون ضعيفة، ولكن دخولنا في تكتل مع بعض بيخلينا إحنا الاتنين أقوياء.